أعزائي أعزتي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى هذه التغطية الخاصة والحصرية لقناة أوسمان تي في، والخاصة بفعاليات الدورة الثانية من المعرض الدولي للصيد البحري اليوتيس بمدينة أكادير، والذي ينظم تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، بحضور كل من السيد عزيز أخنوش وزير الفلاحة والصيد البحري، السيد نزار بركة وزير المالية، السيد والي جهة سوس ماسة درعا، ثم السيد رئيس جهة سوس ماسة درعا أستاذ إبراهيم حفيدي، وبحضور أيضا السيد طارق القباج عمدة مدينة أكادير، ومختلف الفعاليات السياسية الاقتصادية الثقافية والإعلامية الجهوية الوطنية والدولية. ترقبوا هذا الخاص الحصري والمباشر على قناة أوسمان تيفي، حيث سنوافيكم بأقوى اللحظات، الكواليس، حوارات مع ضيوف من المملكة المغربية ومن خارج أرض الوطن، أقوى اللحظات، تفاصيل، كواليس ومفاجآت أخرى. زوروا موقعنا على الشبكة العالمية الإنترنت على www.osman.tv. نلقاكم قريبا مع تغطية أوسمان تيفي لأليوتيس في نسخته الثانية على osman.tv. يشكل المعرض المنظم من طرف جمعية معرض أليوتيس تحت إشراف وزارة الفلاحة والصيد البحري فرصة ثمينة لخلق أرضية للتبادل التجاري بين مختلف الفاعلين وتثمين منتجات البحر وتحسين تنافسية قطاع الصيد البحري، كما يشكل فرصة لعرض إمكانيات التنمية وخلق فرص التبادل والشراكة مع الفاعلين الأجانب، خصوصا في أفق تنفيذ الاستراتيجية الوطنية المعروفة بالأليوتيس في أفق سنة 2020. اليوم هذه مناسبة لأنه الحمد لله كاين أكثر من 30 يعني دولة اللي هي موجودة معنا، كاين واحد العدد ديال الدول الإفريقية اللي موجودة، وكاين جميع الفاعلين اللي هما حاضرين في جميع السلاسل، لا في السلاسل ديال الصيد ولا في سلاسل ديال التثمين ولا كذلك يعني في la formation. هادشي كيخلي انه هاد المعرض كيواكب يعني المخطط ديال اليوتيس اللي هو مخطط اللي بدا كيتنزل الميدان وكيعطي النتائج ديالو. الحضور ديال السيد الوزير السيد البحري دا واحد المجهود باش هذا المعرض يكون في مستوى عالي، واختيار ديال اكادير بالنسبة لنا اساسي، انه كذلك هذا المعرض عنده انعكاس على السياحة في المدينة، فكاين واحد التكامل بين جميع القطاعات الانتاجية في هذه المدينة. كيشرفنا كجهه تكون الجهة ديالنا كتحتضن هذا المعرض الدولي، وقدمنا رواق ديال جهة سوس ماسة درعا اللي ورينا فيه الاستراتيجية الجهوية ديال قطاع الصيد البحري، وكذلك الاعمال اللي كنقوموا بها فيما يخص التثمين، لا سيما في المنطقة الصناعية ديال أليوبوليس. جاية تغوسا بهري فولكين كيسكيكان المسائل اللي تشرفن تمازيرت نغمس الجانبات الصيد البحري. يسوسمغ بهرة فدات تلين تزوتي غاوسي ويناد. هذا ومن المنتظر أن تسجل فعاليات هذه الدورة مشاركة أزيد من 300 عارض مغربي وأجنبي يمثلون أكثر من 35 بلدا شريكا. Au niveau de la presse accréditée au total, on a environ 140 journalistes. Ce salon regroupe aujourd'hui 32 pays qui représentent les 5 continents. Nous avons l'Australie, nous avons les États-Unis, la Russie, l'Europe et l'Afrique. Donc c'est un salon d'envergure donc international. Ce salon aujourd'hui regroupe toutes les composantes de la filière pêche et valorisation à travers 6 pôles. Donc effectivement au niveau des préparatifs, c'est un travail de longue haleine. Au niveau des structures, ça fait déjà près de 2 mois qu'on a commencé l'installation des structures. Là, il y a eu une mobilisation de plusieurs centaines de personnes. يتضمن برنامج المعرض ندوات علمية ينشطها خبراء وطنيون ودوليون. Nous avons eu l'honneur de recevoir quelques ministres marocains et quelques ministres étrangers qui ont vraiment apprécié la qualité de l'organisation du salon ainsi que la diversité des stands et la diversité des exposants qui certes sont très nombreux, au nombre de 225 cette année, représentant 350 enseignes venant de 32 pays différents. Nous avons été fortement impressionnés par ce que nous avons vu. Nous voyons bien que le Maroc est un grand pays de pêche et ça nous a beaucoup impressionnés. Je crois que nous sommes venus nous enquérir des réalités d'ici que certainement nous allons transposer au niveau de la Côte d'Ivoire. كما خصصت لهذه التظاهرة مساحة كبيرة مجهزة لإيواء الأقطاب الستة للمعرض، والتي تتكون من الموارد السمكية، الأسطول، معدات الصيد، التثمين والتصنيع، قطب المؤسسات والجهات، التكوين والقطب الدولي. الهدف المهم ديالو هو التواصل، لان التواصل المهنيين ما بينهم وتواصل المهنيين كذلك مع الباحثين العلميين اللي كيدارسوا كيناقشوا عده قضايا مهمة وعده مشاكل اللي كتجمعهم، وكذلك هو تواصل بين العلميين، يعني العلميين ديال المعهد الوطني للبحث في الصيد البحري مع علميين جايين من دول شقيقه وصديقه سواء. Nos attentes dans ce salon, c'est principalement de pouvoir répondre aux besoins des industriels. Nous leur offrons une offre immobilière, foncière, équipée aux standards internationaux pour pouvoir réaliser leurs projets d'investissement industriel, pouvoir délocaliser leurs usines actuellement qui sont au centre de la ville d'Agadir, de pouvoir faire de la création, faire du développement, tout ça en privilégiant l'innovation et le transfert de technologies. واحد الفضاء ديال اللقاء، ديال التشاور، ديال تبادل الخبرات، تبادل التجارب ما بين المهنيين، تبادل الافكار، تبادل حتى التقنيات الجديدة اللي كاينه اللي معروضة على الصعيد الوطني وعلى الصعيد الجهوي. بالنسبة لنا كذلك الانتظارات ديالنا، هذا المعرض جا في واحد الوقت اللي كيعرف تطبيق استراتيجية اليوتيس. بطبيعة الحال استراتيجية اليوتيس جات باش تهيكل القطاع، باش تنظمو. ختاما، جدير بالذكر أن المعرض سيخصص فعاليات يومية الأولين للمهنيين، وذلك قصد توفير أحسن الظروف لتنظيم اللقاءات وخلق مناخ ملائم لإبرام الصفقات بين المهنيين، فيما ستخصص فعاليات اليومين الأخيرين لعموم الزوار، حيث من المنتظر أن تحصد النسخة الثانية من فعاليات المعرض الدولي اليوتيس أكثر من 60,000 زائر. إذا أعزائي أعزائي، هكذا نأتي لختام تغطيتنا الخاصة والحصرية والمباشرة من فعاليات المعرض الدولي الثاني للصيد البحري اليوتيس بمدينة أكادير. اكتشفتم معنا كواليس الدورة، أبرز الاستعدادات، اكتشفتم أيضا ضيوف وكل الفعاليات المشاركة على المستوى الوطني والدولي. نعدكم بأن نأتيكم بالجديد بداية من الحلقة المقبلة. ترقبوا هذا الخاص والحي المباشر عن فعاليات المعرض الدولي اليوتيس للصيد البحري الذي ينظم بمدينة أكادير تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصر الله وأيده. زوروا موقعنا على الشبكة العالمية الإنترنت www.ousmane.tv أو صفحتنا على الفيسبوك أو على موقع تويتر. لكم تحيات الطاقم التقني المشرف على إعداد فعاليات هذه التغطية. ألقاكم قريبا. لكم تحيات ousmane.tv.